العين. مين يا اخويا؟ ايوه الراجل ابو النضاره ده. انا مش هتسيبني ترفع فيها. ليه انا جيت جنبك ولا كلمتك؟ انا كلمتك ولا جيت جنبك؟ بدل عليك يا اخي. في ليلة من ليالي الشتاء الباردة وفي محافظة الغربية، بينما كنت نايب صغير في مستشفى العيون بتاعة طنطا، بيدخل عليا واحد ومراته، الست في حالة انهيار، أنا مش شايفة الحقوني. النهاردة هكلمكم عن ادعاء العمى لكل النواب الصغيرين وأطباء العيون اللي أول مرة يمروا بالموضوع ده في الشفت بتاعهم، أو لو أنت عامل عملية لواحد مريض وجي يقول لك يا دكتور أنا مش شايف. انا كنت بشوف كويس يا دكتور، كنت بشوف كويس قبل العمليه. اهدى، ما تتخضش وخليك معايا. مصطلح النون اورجانيك فيجوال لوس يعني فقد البصر في عدم وجود اي سبب طبي، بينقسم الى نوعين. النوع الاول ان واحد عايز ياخد فايده معينه فبيدعي ذلك، اما ان هو بيدعي ان هو فقد النظر خالص، او ان هو بيكسجريت او بيضخم مشكله عنده. والحاجة الأساسية في الموضوع إنه بيعمل كده عشان ياخد فايدة معينة. واحدة بتتخانق مع جوزها فعايزة توقف الخناقة دلوقتي فادعت وجود مشكلة. مريض عايز يبتز دكتور فبيقول له والله يا دكتور أنا كنت بشوف أحسن من كده قبل العملية. والنوع التاني مش بيكون قصده كده، ولكنه بيكون بسبب مشاكل نفسية معينة. لما عملت بحث عن الموضوع ده لقيت إن هو يعني ده منتشر قوي من أيام الحرب العالمية التانية. إحنا بنجمع الجنود، يلا يا ابني أنت هو عشان تحارب. لا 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 والله اصل انا مش شايف كده، طب نتقابل الحرب الجايه باذن الله كده اكون ايه عملت ليزك مع دكتور محمد جوده. اللي بيجي لنا بقى في العيادات بتاعتنا زي ما قلت لكم، فواجب الطبيب انه يعمل الحاجات اللي انا هقولها دلوقتي. بالنسبه لاول حاجه النظر، وده اللي ممكن المريض يخدعك فيها. شوف يا ابني العلامه دي مش شايف، شوف يا ابني العلامه دي مش شايف. الا ان المريض مش فاكر كل مره بالظبط هو بيوقف عند اي حد، فهو ممكن في كشف يقول لك مثلا انه شايف 6 12، الكشف اللي بعديه تلاقيه يقول لك انا شايف 6 18، الكشف اللي بعديه يقول لك شايف 6 60. على الرغم من ان دي حاجه المريض ممكن يخدعك فيها كطبيب، بس في تركايه معينه مش هقدر اقولها في الفيديو، بس ممكن اقولها لك في التعليقات باللغه الانجليزيه لو انت عايز تشوف الشخص ده بيدعي وبيضحك عليك ولا. الحاجه الثانيه هو اختبار البيوبل. احنا طبيعي بحاجه لا اراديه سبكونشس لما هتوجه ضوء على الحدقه بتاعه العين بتاع الشخص، الحدقتين بتوع العين هينقبضوا كاستجابه للنور اللي احنا بنسميه اللايت ريفلكس. وربنا خلق الموضوع ده عشان لما يكون في ضوء شديد الحدقه بتاعتنا تضيق جدا فتدخل اقل كميه من الضوء فلا تؤذي الشبكيه. فانا لو جالي واحد بيدعي ان هو عنده فقد كامل وتام في النظر ووجهت البين لايت عليه ولاحظت حدقه العين ان هي شغاله بتنقبض، ولما بشيل الضوء بتوسع، والموضوع متكرر في الناحيتين ومفيش حاجه اسمها رابد، وده اللي فاهمها دكاتره العيون اللي بيتفرجوا عليا دلوقتي. فبنسبه كبيره كده الشخص اللي هو بيدعي ان هو اعمى ده فهو للاسف هو بيشوف كويس، او مش لازم يكون بيشوف كويس، هو بيشوف الى حد ما ان العصب بتاعه شغال فلاقط الضوء اللي مضروب على عينه فالحدقه بتاعته استجابت ليه. بالنسبه للناس اللي بيدعوا ان هم فاقدين البصر خالص، في بعض الحاجات واتمنى ما حدش يغش، انت وانت داخل العياده لو واحد مش شايف وفي كرسي وفي اي حاجه حوالين العياده، هو لو هو مش شايف هيخبط فيها. بينما الشخص اللي هو بيدعي ان هو مش بيشوف، هو شايف الحاجات اللي قدامه، فعشان ما يوقعش اكيد مش هيروح يخبط فيها، الا بقى اذا كان هو يعني خبيث للدرجه دي. اهو مش شايف. تاني حاجه، هل الشخص ده لما بتراقبه كده من بعيد، هل مثلا ماسك التليفون، هل بيتكلم فيه، هل واحد داخل مسنده العياده ولا هو اللي داخل لوحده؟ اختبار تاني برضه اللي احنا بنسميه الكونفرونتيشن تيست. احنا بنقف قدام المريض وبمسك قلم مثلا وبقول له والله شايف كده، يعني اول ما الدكتور شايف خلاص انتوا شايفين صبعي، انا خلاص كده شفت ان مجال الابصار بتاعي اهو، فاول ما انا شفته المريض المفترض ان هو يشوفه. طبعا هو ممكن يقول لك انا مش شايف حاجه. انت بتقرب وبعد كده بتبعد، هتقول للمريض انت شايف، هو هيقعد يقول لك مش شايف. بينما انا لما ببعد من المريض المفروض ان مجال الابصار بتاعه بيتسع، حتى لو عنده مشكله في مجال الابصار، هو كان في الاول شايف مثلا كده، بعد كده هتوسع شويه ما دام مفيش فقد تام في البصر. بينما المريض اللي مدعي هو مثبت اسطمبه واحده، انا هقول انا شايف في الحته دي، فلما تبعد ورا برضه هيقول لك انا شايف في الحته دي، مع ان النظر بتاعنا كل ما بتبعد زي ما انتم شايفين اهو بقيتوا شايفين كميه كبيره من الصوره، لما قربتوا بقيتوا شايفين جزء صغير بس من وشي اهو شايفين كده، لما بعدت ايه اللي حصل؟ بقيتوا شايفين ايدي. مجال الابصار بيتسع لما بنبعد عن المريض. فلو هو ثابت على كلامه انا شايف قدامي بس في القريب وفي البعيد، فده كده مالينجرينج بلايندنس. واحد يقول لي يا دكتور طب لو الدكتور نفسه مش شايف في القريب وفي البعيد،
اخرس دلوقتي، مش وقت هزار، احنا في موضوع مهم. اختبار تاني من الاختبارات اللي بنعمله في العياده، وهو اختبار اسمه السكيد والبرسويت. ايه الكلام البسكويت ده يا دكتور؟ اقول لك حاجه بسيطه قوي. العين بتاعتنا لو انت ثبت حاجتين ثابتين وحركت عينك حركه سريعه، شمال يمين شمال يمين شمال يمين، شايفين الحركه بتاعتي؟ طيب دي بنسميها السكيت. طيب البيرسويت موفمنت لا، دي حركه تانية. لما تكون حاجه متحركه قدامك، شايفين حاجه متحركه قدامك، عيني لا اراديا بتتحرك معاها شمال ويمين. ابرز مثال على ده ايه؟ لما انت تبقى راكب قطر او راكب عربيه وشايف عمدان او عواميد النور عماله بتتحرك، عينك بتتحرك معاها في حركه لا اراديه. المريض لا يمكنه التحكم في هذا الشيء، فلو هو بيشوف وانت عملت الموضوع ده باختبارات معينه بنعملها، فهو عينه هتتحرك لا اراديا ولا يستطيع ان هو يوقفها، فده يقول ان هو بيشوف. طبعا لو الموضوع ده مش موجود والحركه الطبيعيه دي سواء السكيد او البرسويت مش موجوده، فده هيقول ان المريض ده فعلا ممكن يكون عنده مشكله ومش شايف كويس. حاجه تانية من الحاجات اللي احنا بنعملها في العياده وحاجه ظريفه قوي، وهو استخدام المناشير. المنشور او البريزم بيكسر الصوره. فانا لو حاطط منشور بطريقه معينه، انا مفترض ان انا شايف دلوقتي المنشور على حسب اتجاهه هيحط لي الصوره يا اما فوق يا اما تحت يا اما شمال يا اما يمين. العين لانها بتشوف وشايفه الصوره تحركت بعيد عن المكان اللي هي شايفه فيه بحركه لا اراديه، هتعمل حركه تعويضيه عشان اشوف كويس. فانا لو انا حاطط منشور معين عشان يعني اتجاه معين، الاتجاه بتاعه انه هينقل لي الصوره لتحت، فالعين في الامام ما بقتش شايفه، فالعين لا اراديا هتنزل لتحت عشان تشوف الصوره. فده يقول لنا العين دي ايه؟ العين دي طرى. في الوضع النهائي والله لو مريض بقى انا عايز اتاكد منه بفحوصات بعد كده، فعندنا فحوصات تقول لي العصب البصري بتاعي اللي طالع من العين والشبكيه دول شغالين ولا لا. العصب البصري والشبكيه بينقلوا كهرباء. في فحوصات المريض يقدر يعملها، في اي بي، اي ار جي، اي او جي. مجال الابصار حتى لو احنا عايزين نعرف بتطمنا ان العصب البصري بتاعنا ده شغال وبينقل كهرباء والمريض ما يقدرش ان هو يتحكم فيها. حتى مجال الابصار اللي هو ممكن يحاول ان هو يخدع الطبيب فمش هيعرف. خلاصة هذا الامر عزيزي المريض، انت مش اذكى من الدكتور. مهما حاولت مهما عملت، لو انت نفسك دكتور مش هتعرف تخدع دكتور تاني. ممكن دكتور صغير يكون لسه محطوط في الموضوع ده لاول مره فيخاف او يتوتر، فما تقلقش. انت في كل الاحوال بتعمل اللي عليك، وبنسال ربنا ان ما يقعناش في الناس اللي هم بيحاولوا ان هم يعني يكذبوا او ان هم يعملوا مش نفسهم مش شايفين. وفي ناس تانية بيكون لا قدر الله عندهم مشكله نفسيه او حاجه معينه بيسبب لهم الموضوع ده، زي ما قلنا مش هنحكم عليهم، هنوديهم للطبيب المعالج اللي هيشخصهم وهيبدا ان هو يعالجهم ان شاء الله. بس ده كان موضوع بسيط عن النون اورجانيك فيجوال لوس او مالينجرينج بلايندس او ادعاء عمى او ضعف النظر بالعين. كان معكم دكتور محمد جودة، اتمنى اشوفكم دايما في صحه وعافيه يا رب. مع السلامه.